السلام عليكم، مع السلامة، مرحبا بكم في فيديو آخر من série ال Python. في الفيديو متاع اليوم bon، في الفيديوهات اللي فاتوا حكينا على ال data types، حكينا على ال variables، حكينا قلنا شنو string، شنو list شنية. اليوم باش نحكيو على string methods وال list methods. باهي، نبداو نذكروا: string هو كما نقولوا message، chaîne de caractères تكتب. لحظة، نحل ساعة Python باش نبدا نخدمو على ال Python. تحل double quote ولا single quote، تكتب اللي حاجتك بيه. هذا ايش معناها string. string نجم نحطه في variable، وهذه احسن معناها implémentation. donc نكتب message égal hello friend. نسيت ما حلتش parenthèse. hello friend. به، شنو ما ال string methods المستعملين اكثر؟ معناها نبداو اول واحدة هي capitalize. ايش معناها capitalize؟ هي تخلي ال first letter، اول حرف من ال string هيك، تخليه capitalized. كيفاش تصير؟ تعمل message. علاش استعملت message مش استعملتش hello friend؟ نجم نستعملها، اما انا استوكيتها في variable. donc اي method شيء باهي، اي method باش نحب نعملها على string هذايا hello friend، juste نعملها على ال variable message، تابليك عليه. donc نبداو اول واحده capitalize. capitalize ان شاء الله هكا. هذه كيفاش تكتب ال method نتاع string: point وال method وتحل وتسكر parenthèse. بالنسبة لل capitalize ما تاخو حتى parameter، معناها في وسط ال parenthèse ما تاخو شيء، juste حل وسكر. رجعت لنا hello friend بال H majuscule. هكا ايش عملت capitalize. كانت minuscule، ردت اول حرف majuscule. باهي، à part capitalize عندنا upper. upper ايش معناها؟ ترد الحروف الكل majuscule. نعمل message dot upper، ولات الحروف الكل majuscule. فما العكس كده: message dot lower، as you can guess، ترجع لنا ال message كله minuscule. به، فما méthode اخرى اسمها count. count تعمل؟ ترجع لك، تعطيها count، تاخو بارامتر، تاخو تعطيها انت حرف مثلا من string، وهي ترجع لك قداش تعاود من مرة. مثلا ال L مثلا، لا لحظة، message dot count، تعطيها ال valeur حاجتك باش تلوج قداه تعاود من مرة. حاجتي نشوف L انا، يقول لي مرتين بالضبط، صحيحة. Hello L فيها مرتين و friend ما فيهاش L، donc L تعاودت مرتين. مثلا نعطيه حرف مش موجود هنا، مثلا S، شو يقول؟ صفر، خاطر ال S ما تعاود حتى مرة، خاطر اصلا مش موجود. هيك ايش تعمل count. count نجم تستعملها كي تحب تشوف est-ce que فما معناها حرف في string ولا ما فماش. اذا خرجت لك zéro، donc الحرف هذاك مش موجود. نتعداو ل method واحدة أخرى اسمها find. find ايش تعمل find؟ find تعطيها valeur كيما ال count بالضبط، وهي ترجع لك ال position تاعو وين موجود بالضبط في ال chaîne نتاعنا. donc message dot find، نعطيها مثلا تلوج ال position تاع ال F، قالت لك 7. نجيو نحسبو احنا، نبدأ بالصفر، donc 0، 1، 2، 3، 4، 5، 6، espace 6 و F 7، donc صحيح. هذه ايش تعمل find؟ ترجع لك ال index، ال position نتاع valeur تعطيها انت في البارامتر. باهي، ال next method عندنا split. message dot split، و split تاخو بارامتر واحد. شنو هو paramètre؟ Split معناها، split معناها تشد ال message ولا string نتاعك تقسمه، فهمت؟ تقسمه. Split تاخو séparateur، معناها الحاجه اللي باش تقسم بها. مثلا كان نعطيها انا، نعطيها ال virgule، ايش باش تعمل؟ باش ترجع لي كي تعمل split ترجع لك liste، فهمت؟ ترجع لك liste ايش فيها؟ فيها معناها ال chaîne بتاعك مقسمه حسب ال séparateur اللي عطيته هنا. مثلا عطيت لها virgule، تعطي لي hello وحدها و friend وحدها. ريتو؟ بالطبيعة ال espace اللي قبل friend موجود زاد مازال. اذا كان نعمل split بال espace، اوكا hello وحدها وال virgule وحدها، ولا hello مع ال virgule وال friend وحدها. اذا كان نجم زاد نقسم بحرف، راه مش نجم مثلا نقسمها بال L، ايش باش تعمل هي؟ راهو الحاجة اللي تقسم بها تتنحى. Donc H E L تنحات، عطتني espace فارغ، وبعد عطتني O، ومن بعد عطتني friend، espace friend. Donc هذه ايش تعمل؟ Split، تقسم حسب un séparateur تعطيه انت. مثلا كان نعمل message 2 مثلا يكون فيه به مثلا فيه numéro وكل بين ثلاثة أرقام تلقى هاشتاج ولا dièse ولا تحب تسميه. نعمل message. هي غلطنا في حاجة، أنا حاجتي به chaîne أنا هذا، donc لازم نحل quote هكا في وسط quote. كان نعمل توا message 2 dot split ونحط séparateur هو ال hash ولا dièse هذه، حسب رايكم مش باش يعطيني liste فيها 1 2 3 4 5 6 7 8 9. ال séparateur بالطبيعة ماهوش موجود في ال liste هذه. Split تعمل، désolé كان ضيعتكم شوية معايا، هي حاجة سهلة راهو وسهلة على الاخر، وتخلي لكم ال lien تاع site web تدخل تشوف les méthodes الكل باش تجربهم وحدك وتقرا عليهم اكثر. اخر واحدة نتعرضوا لها هي ال replace. علاش اخر واحدة؟ خاطر تاخذ deux paramètres مش بارامتر واحد. نرجعوا لل message بتاعنا الاولاني اللي هو hello friend. نحب نعوض friend بمثلا TM programmers. نعمل message dot replace، في ال valeur الاولانيه هي ال valeur اللي تحب تبدلها، donc نحب نبدل friend انا. ال valeur الثانيه بشنو تحب تبدلها؟ نحب نبدلها ب TN programmers. هاي ولات hello TN programmers، as simple as this. باهي، هاي ال page اللي قلت لكم عليها نخليها لكم، فيها les méthodes الكل en général، تنجم تجربهم واحدة واحدة في عقلك. باهي، نتعداو للل list methods. نبداو نعملو liste نخدمو عليها، مثلا نحطوه في variable my list. على فكرة في ال variable تنجم تستعمل underscore، اما حاول ما تستعملش ال up score اللي هي هذه، حاول ما تستعملهاش. Donc my list يكون فيها مثلا ما نعرفش، فيها des paramètres مثلا name، age، height، weight. هذه liste يعني. من ال list methods اللي نجمو نخدموهم على اي liste، اول واحدة نبداو ب append. Append اش تعمل؟ Append تاخو valeur paramètre واحدة. باهي، my list dot append. ال paramètre اللي تاخذ شنية هي؟ Append اش تعمل؟ تزيد لك تزيد معناها list item في الاخر، معناها اللي نعطيه entre parenthèses لهنا باش تزيدو في الاخر بعد wait. مثلا نعطيها paramètre name، اي نزيد لها history مثلا. ايش تعمل هي؟ هكا تزاد. كي نحب نشوف نكتب my list، تشوف اللي history تزادت في الاخر. هيك ايش عملت؟ Append، تاخو تعطيها valeur انت، هي تزيد في اخر ال liste. به، ال méthode تشبه ال append شويه، اما تاخذ deux paramètres، هي insert. My list dot insert. شنو هما les paramètres اللي تاخوهم؟ تاخو اول paramètre ال position اللي تحب تنسيري فيها، insert معناها وين تحب تنسيري، وبعدها شنو تحب تنسيري. مثلا نحب في ال position، وعلى فكره لو نبداو من الصفر، ديما نعاود نذكر، que ce soit في ال string ولا في ال liste، هذه position 0، هذه position 1، هذه position 2، فهمت؟ نبداش 1 2 3، لا، 0 1 2. Donc name هي position 0، انا نحب في ال position 0 نحط حاجه اخرى، donc يصير décalage، ال name مش تمشي على اليمين وفي بلاصتها تجي حاجه اخرى. نحط position 0، شنو نحب نحط غادي؟ نكتب hello في بلاصه ال name. تو كنا نشوف ال liste متاعي، تلقى اللي بدأت ب hello، بعد name، age، height، weight، history. هيك ايش تعمل insert؟ تاخذ deux paramètres، ال paramètre الاولانيه ال position، ورد بالكم تعكسوها، ال position، ال paramètre الثانيه هي ال valeur اللي تحب تنسيريه في ال position هذيك. نعداو ال méthode اللي بعدها هي count. Count ايش تعمل؟ كيما ال count نتاع string، تعطيها valeur تعطيك قداه تعاود من مره. باهي، ما عندناش valeur تعاود لهنا، خلينا نزيدو احنا حاجه، مثلا نزيدو age واحده اخرى، نعمل my list dot append age. Donc تولي عندنا زوز age، age هنا، age هنا. كي نعمل توا my list dot count age، حسب بالكم شنو باش تطلع لي؟ قلت باش تطلع لي قد عاودت ال valeur هذيا مرة، donc en principe deux. My list، مش هو list، my list. تقول لك deux، مرتين، خاطر age تحولت مرتين. مثلا نعطيها name مرة برك تعاود، تقول لي نعطيها حاجة مش موجودة، تقول لي zéro، خاطر مش موجودة اصلا. نفس الحكاية بالضبط كيما string. ال méthode اللي بعدها index. ايش تعمل index؟ My list dot index. اول حاجة تاخو paramètre واحدة وهي valeur من liste، مثلا index age. باهي، خلينا name. ايش ترجع لك؟ ترجع لك ال position تاع ال name في ال liste. ال name وين موجود؟ قلنا نبدا من 0، 0، 1، 2، donc name في ال un. En principe liste my list dot index name ترجع لي 1 بالضبط. Index معناها position، فهمتوا؟ Index معناها position، ترجع لك ال position تاع valeur donnée، وال valeur لازم يكون موجود في ال liste. تو نعطيوها valeur مش موجود في ال liste. Value error، haha is not in list، مش موجود في ال liste. تو نعطيوها حاجه تعاودت مرتين كيما ال age، عطات لك deux. واحد ال age عندنا في ال position 2 وعندنا في ال position 6. علاش ما عطتناش 6؟ خاطر index تعطيك first occurrence، معناها اول هي تبدا، معناها يصير كل iteration، كل تبدا تدور على ال liste من الاول، وين تعرضها age تعطيك ال position. هي عرضتها age الاولانيه، عطت ال position تاعها، فهمت؟ كان جات مش موجوده age لهنا، باش تواصل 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 لين توصل ال age هذه تعطيك position 6، اما هي تعطيك ال position نتاع ال valeur اللي عرضها اول مره. Donc كي يبدا ال valeur تعاود اكثر من مره، اول valeur موجود في الاول، معناها اول occurrence، اول. Occurrence ولا اول وجود لل valeur هذاك في ال liste هو اللي ترجعه index. Donc مادام توجد في ال position 2 قبل ال position 6، ترجع لك 2. اذا كان ما كانش موجود في ال position 2، donc تتعداها وتوصل حتى لين تلقاها وترجع لك 6. هذا ايش تعمل index. تعدى اللي بعدها، عندنا pop، my list dot pop، و pop تاخو paramètre واحدة وهي ال index متاع واحد من ال items اللي في ال liste. مثلا بوب، ايش تعمل بوب؟ هي تفسخ، خلينا نتفاهموا فيها من توا، تفسخ. مثلا pop 0، ايش باش تعمل؟ باش تفسخ ال valeur اللي ال index نتاعو ولا ال position نتاعو 0، donc في الحاله نتاعنا hello. Donc pop ايش تعمل؟ فسخت، ومش تفسخ برك، تفسخ وترجع لك ال valeur اللي تفسخ باش تعرف انت روحك فسخت. مثلا في الحاله هذه فسخنا hello، هكا رجعت لك hello. كان نمشي نشوف my list نلقاه hello ما عادش موجوده، بدات من name، donc تفسخت hello. كيف كيف نجم بوب 5 باش تفسخ لي age، هكا رجعت لي age. Donc كان نشوف my list تو نلقاها ما فيهاش age اللي في الاخر. به، وفما ريموف. ريموف عكس بوب، هو تخدم نفس الخدمه اما ما تاخوش position، تاخذ valeur بيدو اللي تحب تفسخه. ايش معناها ريموف؟ في نعطيها 5، نعطيها ال valeur اللي نحب نفسخ. مثلا نحب نفسخ height، نكتب لها height لهنا، فهمت؟ ماي ليست دوت ريموف هيت، هاكا تفسخ height. اما هذه مش كيما بوب عاد ما ترجعلكش حاجه اللي تفسخت، هاكا تفسخت امورك. كي نشوف liste نلقى height تفسخت ما عادش موجوده. Pop و height نفس الحكايه، juste pop تعطيها ال index نتاع الحاجه اللي تحب تفسخها، و height تعطيها الحاجه اللي تحب تفسخها، او سامحني، ريموف تعطيها الحاجه اللي تحب تفسخها direct، معناها ال valeur اللي تحب تفسخهم liste تعطيه. سهل، واضح، ما في حتى اشكاليه، وان شاء الله يكون ما في حتى اشكاليه. نفس الحكايه بالضبط، نخلي لكم ال lien تاع W3 Schools، نجموا تشوفوا بقيه les méthodes اللي ما شفناهمش. باهي، نوري لكم حاجة تعاونكم في الخدمة مع lists وال strings، وهي تعطيها juste ال index وتعطيك ال valeur directe من غير ما تستعمل معناها اي method. مثلا عندي ال message نتاعي hello friend، كان نعمل message، نحل square brackets ونكتب ال position تاع position، معناها من les positions، من الحروف موجودين في ال message، مثلا position 2، اش ترجع لي message 2؟ اش ترجع لي الحرف الموجود في ال position 2. Donc H في ال position 0، ال E في ال position 1، وال L في ال position 2. Donc message وتحل square brackets، تحط 2 وتسكر square brackets، اش ترجع لي؟ L بالضبط. كي نعمل مثلا 5 ترجع لي virgule، نعمل 6 ترجع لي R ولا F. هكا ايش تعمل؟ هذه عبارة index اللي ترجع لك، معناها ال index متاع valeur معينة. اما هذه العكس، تعطيها ال index وهي ترجع لك ال valeur. Donc نفس الحكاية بالنسبة للل liste، تخدم نفس الخدمة بالضبط. My list هذه نعطيها مثلا my list 0، ايش باش ترجع لي؟ باش ترجع لي ال name، خاطر ال name في ال position 0، معناها هذه تعطيها ال position، هي ترجع لك ال valeur الموجود في ال position هذيك. سهلة برشا، ما تستحق حتى method، وهذه اللي تخدم بها normalement. Les methods juste ساعات هيك تستحقهم، معناها في حاجة معقدة ولا حاجة ما تقدركش فيهم هذا ساعات، خاطر ساعات ما يقضيوش. Donc هذا نستعملهم ديما ديما ديما. به، هذا juste هكا بونوس صغير، ونشوفكم في الفيديو الجاي. ان شاء الله تكونوا استنفعتوا and see you in the next video.